ولات واحد الترند في المغرب، زليجي زليجي. شوف، كتشجع المنتخب كيقولوا لك راك زليجي، كتمشي ال terrain تسيبورتي المغرب زليجي، شكرتي ال terrain قلتي واه على خدمة نقية وهادي زليجي. بعدا راه كتسالي معايا بعدا هاد الكلمه، بعدا زليجي كتهربوا ليا، كتسالي معايا، كنموت بالضحك في les commentaires. ولكن خاصك تعرف بلي راك مغربي، دمك مغربي، ما كاينش شي منتخب اللي غيتهز معاه، زعما قلبك غيتهز من غير المغرب. ما تقولش لي غتمشي تحاول تشجع تونس ولا موريتانيا ولا غيتهز قلبك معاه، ما يمكنش. شي حتى الفرقة اللي كتشجع، رجاوي، ودادي، فراوي، ما عرفت منين كتشجع اي فرقه، ما غيتهزش قلبك بحال المنتخب. ف c'est normal انا غنمشي لل terrain باش نزهى مع راسي، باش نمشي نسيبورتي، نشط، نضحك، هادي نفرح. غادي ال terrain باش تنشط، ماشي غادي ال terrain باش تبقى هكا. فكنقولوا الواقع، terrain خدمة اوروبيه، خدمة عالميه، خدمة اللي راه خدمة هربانه. terrain واعر، عمرنا في التاريخ ديال المغرب عمرو كان terrain عندنا بحال هكا. donc غنقول الواقع، زليجي زليجي زليجي. اخويا راه مغربي انا، راه اش بغيتيني نمشي نسيبورتي فرنسا، نمشي نسيبورتي، خاص نسيبورتي المغرب، بلدي، دمي مغربي. كي القضية ديال زليجي والله حتى كتسالي معايا، درتي اي حاجة صاد كيقولوا لك زليجي. وتحية للزليج. السلام عليكم.